السلام عليكم. اليوم غادي نكملوا التصحيح ديال الكونكور ديال الانسام كيف ما كتشوفوا 2021 2022. دابا غادي ننقزوا لا بارتي بي. نبداو بالاكزرسيس بي 3 كيف ما كتشوفوا هنا في هذا يعني ليكون درت هنا واحد لومبليفيكاتور، لحقاش هذا التمرين غادي يكون على لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل. كيف ما كتشوفوا هذا هو لينونسي. اللي ما عندوش ياخذ سكرين، يعني سكرين هذا ليكرون، اولا يمشي للديسكريبسيون غادي يلقى تما لو لين باش يتيلاشارجي الامتحان كامل اللي بغاه. صافي. المهم نبداو باول كيسيون. قال لك اكسبريمي لو كورون اي هذا circulant dans la résistance R1 en fonction des tensions d'entrée V1 et V2. نبداو على بركه الله. كيف ما كتشوفوا هنايا انا خديت هذا لو سيركوي هذا باش يعني نبينوا واحد الحاجه. اولا هنا عندنا V1 بلس في هاد لابروش هادي، وهنا عندنا V1 موان. هذا بالنسبه للامبليفيكاتور A1. بالنسبه ل A2 عنده V2 بلس و V2 موان. كيف ما كتشوفوا حنا عندنا الغرض بهاد الريزيستانس. قال لك اكسبريمي هاد لو كورون اي اون فونكسيون دو V1 اي V2. كي غادي نديرو كيف ما كتشوفوا انا زدت لكم دو بوين. هادي لو بوتونسييل V1 موان، ولو هنا عندي لو بوتونسييل V2 موان، وهذه غتكون لا طونسيون او بور ديال لا ريزيستانس. يعني غادي نخدم انتما كتشوفوا هنا، يعني دابا هنا بسطت لكم السيركوي يعني باش انا تبان لكم. كيف كتشوفوا انا ناخذ لا طونسيون هذه يو، سميها اللي بغيتي، انا سميتها دابا يو ايتيغال ار 1 فوا لو كورون اي. يعني هذه لا لوا دوم كتقول لك يو ايتيغال ار فوا اي. هنا لاحظتوا هنا درت يعني نقاط دي بوتونسيال. هنا بغيت يعني بحال باش يعني نبين لكم، اما الصراحه خاص يكونوا هكا يعني بحال دي بوتونسيال. وكيف ما كتشوفوا يعني مثلا عندك لا فليش هكا كتكون هي V1 موان موان V2 موان. يعني هادشي اللي درت هنايا U est égal à R1 fois I qui est égal à هاد لو بوتونسييل موان لو بوتونسييل الاخر. صافي. وكيف ما قلنا يعني قلنا بلي V1 plus est égal à V1 موان est égal à V1. علاش؟ لان هنا عندي لا رياكسيون نيجاتيف، يعني لومبليفيكاتور خدام في لو فونكسيونمون لينيير. صافي. لو انه كان عندي واحد يعني لو روتور، يعني ما كانش عندي لو روتور او بيان ما كانش عندي لا رياكسيون نيجاتيف، يعني لومبليفيكاتور ما غاديش يكون خدام في لو مود لينيير، يعني ما غاديش يمكن لي ندير في بلس ايكال في موان. صافي. نتمنى هادشي يكون مفهوم. كيف ما كتشوفوا دابا غادي نعوض هاد في 1 موان في 1 و في 2 موان في 2 وصافي. غادي نقدر نلقى لو كورون اي. صافي. هو درتو بحال هكذا. ما عطاوناش لي فالور نتاع في 1 في 2 نتاع ار 1، عليها خليتها بحال هكا. ندوزو للكيسيون نيميرو 2. قال لك on déduire les expressions des tensions de sortie VS1 et VS2. فين هما هادو، يعني الطونسيون سورتي ديال لامبليفيكاتور A1 وديال لامبليفيكاتور A2. هنا كتبان مزيان. اش غادي نديرو؟ كيف ما كتشوفوا في بلس عندنا سهله هي في1، ولكن في موان شنو هي؟ غادي نديرو ميلمان في هاد لو بوين هذا. الا بغينا نديرو ميلمان هنا اش غادي نديرو؟ غادي تكون عندي هي VS1 على R2 بلس V2 moins على la résistance R1 sur 1 sur R1 plus 1 sur R2. هادشي اللي درت هنا، داكشي اللي قلت ها هو راه مكتوب هنايا. كيف ما كتشوفوا V1 plus سهله هي V1، ولكن V1 moins هي VS1 sur R2 plus، يعني المهم هادشي مكتوب هنايا. هنا كيف ما كتشوفوا يعني غير يعني غتسامبليفيو صافي. V2 moins غتعوضها ب V2 و يعني باقي غير كالكول، يعني ماشي شي حاجه اللي قاصحه. نفس الشيء بالنسبه ل VS2. غادي نشوفوا هنا V plus est égal à V2، ولكن V moins غندير ميلمان عاوتاني هي VS2 على R2 plus R1 على V1 moins sur 1 sur R1 plus 1 sur R2. صافي. هادشي اللي كاين هنايا. بغات تكملوا يعني ها هو شي كلشي مكتوب هنايا. صافي. اون فوا غتلقى هاد لا فورم، هاد ليكسبرسيون هادي من بعد راه تلقى سامبليفيكاسيون غتكون سهله. صافي. هذه بالنسبه لا كيسيون نيميرو 2. وكيف ما كتشوفوا هما لي فورميل بيان لي زيكسبرسيون ديال في اس 1 وهنا عندي ديال في اس 2. ندوزو لا كيسيون نيميرو 3. قال لك دابا لقينا لي طونسيون سورتي ديال هاد لي دو زامبليفيكاتور. دابا غتخصنا نقلبوا على لا طونسيون سورتي دو مونتاج كامل اولا ديال هاد لامبليفيكاتور A3. وقال لك ديرها كتبها بهاد لا فورم هادي على شكل هاد لا فورم في اس تيغال كا فاكتور دو في 2 موان في 1. واخا
نشوفوا دابا حنا هاد لومبليفيكاتور هذا. دابا حنا غادي نشوفوا في بلس و في موان. ها واش درت لكم هنا يعني باش نسامبليفي لو سيركوي هادشي اللي غادي نحتاجو. نفس الشيء نبداو في 3 موان في 3 حيت لومبليفيكاتور 3 غادي نديرو مينمان في هاد لو بوين هذا او بيان هاد البوين حيت هنا عندي في 3 موان. شنو هي في اس 1 على ار 3 بلس في اس على ار 4 صافي على 1 sur R3 plus 1 sur R4 وغادير لا سامبليفيكاسيون هنا وغتلقى هاد ليكسبرسيون في بلس في 3 بلس. نقدروا نديرو هنا دو ميثود، نقدروا نخدموا بمينمان او لا من الافضل نخدموا بديفيزور دو طونسيون لانه سهل. علاش غادي نديرو الديفيزور طونسيون؟ لان نفرض ان الكورون جاي عندي من هنا غادي يدوز على R3 وغيدوز على R4 لاقاش لو كورون اللي كيدخل هنا يعني في هاد لا بورن بلس ولا بورن موان est nul يعني est égal à 0. فلذلك عندي هنا لو كورون اللي كيدوز في R3 نفسه هو اللي كيدوز في R4. يعني بهذه المعلومه يعني غنقدر نطبق لو ديفيزور دو طونسيون. وباش تاكدوا جربوا مينمان. يعني شنو دير الا بغيتي دير مينمان شنو دير في اس 2 على R3 بلس 0 على R4 لاقاش هنا R4 ايغولي على ماس يعني ما كاينش شي طونسيون هنايا اعتبرها بحال 0 على 1 sur R3 بلس 1 sur R4 وغادي تلقى نفس هاد ليكسبرسيون غير هو غادي تاخذ لك شويه ديال الوقت صافي. المهم حنا دابا لقينا في 3 بلس و في 3 موان. غادي نديرو في 3 بلس تيغال في 3 موان. هانتوما كيف ما كتشوفوا هنا. علاش درناها؟ حيت عندنا لا رياكسيون نيجاتيف لومبليفيكاتور خدام في لو مود لينيير صافي. دونك غنشد هاد دوز اكسبرسيون اللي خرجوا لي هنا وغادي نحطهم هنايا. كيف ما كتشوفوا هنا غادي نحيد هذا المقام هذا وغادي تلقى يعني هادشي غير كالكول. ومن بعد غادي نلقى هاد ليكسبرسيون الاخرى هنا كتبت لكم لي زيكسبرسيون تاع في اس 1 في اس 2 غادي نعوضوهم هنا. وابخي بزاف ديال الكالكول انتما كتشوفوا هذه هي اخر اكسبرسيون اللي وصلنا ليها. ولكن هو في التمرين قال لك كتبها على شكل كا فوا في 2 موان في 1 يعني هذا كله هذا هو لو غان R4 sur R3 facteur de 1 plus 2R2 sur R1 هذا كله يعني هذا لو تيرم هذا كامل هو كا. وقال لك في لا كيسيون نيميرو 4 بريسيزي ليكسبرسيون دو كا هي هذه اللي قلنا دابا. كما كتشوفوا on a VS est égal à R4 sur R3 facteur de 1 plus 2R2 sur R1 facteur de V2 moins V1 نفس الشيء اللي خرج هنايا عاودته يعني هذا الترم هذا كله كيساوي كا. دونك هذه هي ليكسبرسيون دو كا صافي. بالنسبه لا كيسيون 5 هنا قال لك اسيدي بروبوزي دي زابليكاسيون براتيك دو سو مونتاج. صراحه ما عرفتش يعني كيفاش نشرح لكم ولكن قلبت شي شويه ولقيت في يعني الا دخلتوا لهاد لو لين هذا غادي نحط لكم في الديسكريبسيون يعني باش تقراو شي شويه على لابليكاسيون ديال هاد المونتاج فين كيتابليكا. المهم لقيت دوز ابليكاسيون ديالو. المهم ما عرفتهمش صراحه ولكن الا بغيتوا تقلبوا عليهم سيروا لجوجل. هذه صراحه كيسيون يعني ماشي مهمه لان المهم هو داكشي ديال الكالكول. واخا لا كيسيون الاخرى قال لك maintenant on désire maintenant réaliser un gain K يعني اللي غيتبدل ما بين 5 حتى 500 اوكي. وقال لك on prend R4 est égal à 2R3 et on choisit pour R2 la valeur de 75,5 kΩ. Donnez la plage de variation de R1 pour réaliser ce gain variable. يعني قال لك اعطيني لي فالور نتاع R1 باش ان لو غان يفاري من 5 حتى 500. كيف ما كتشوفوا انا كتبت هنا R1 يعني ما عرفتش الانترفال افيك K كينتمي لهذا الانترفال هذا 500 من 5 حتى 500 et avec R4 est égal à 2R3. هنا عندي 2 كا بوسيبل يعني مين كتكون كا كتساوي 5 ومين كتكون كتساوي 500. بالنسبه لكا ايتيغال 5 غنشد هاد ليكسبرسيون هادي وغنديرها ايتيغال 5 كما كتشوفوا. غادي نضرب في 3 ونقسم على عفوا غنضرب في R3 ونقسم على R4 وهاد لو 1 غنديه لهنا. هادشي اللي درت هنايا كما كتشوفوا هاد 2 R2 على R1 بقات يعني في هاد البلاصه هادي بوحدها. دابا اش غادي ندير؟ اولا غادي نعوض R4 ب 2 R3 وغادي ننزل هادشي لهنا و R1 غنطلعها للفوق. هادشي اللي درت هنايا كيف ما كتشوفوا هي R1 طلعتها وهاد لو طرم هذا كامل قسمته على R2 هو هذا و R4 عوضتها ب 2 R3 وهنا عندك لابليكاسيون نيميريك عندك لا فالور دو R2 وهنا هاد R2 R3 غتسامبليفيا ويبقى لك هاد
يعني غدير يعني ابليكاسيون نيميريك وغتلقى هاد لا فالور ديال R1 100.6 كيلو اوم. وبالنسبه لكايت ايكال 500 نفس الشيء، عوض 5 غتعوضها ب 500 وغتمشي بنفس يعني وغتتبع نفس لي زيتاب وفي الاخر غتلقى هاد لا فالور. يعني هذا يعني R1 كتنتمي لهاد الانترفال 0.6 كيلو اوم حتى ل 100.6 كيلو اوم. يعني بهاد لي فالور ديال R1 نقدر نفاريي لو غان كا من 5 حتى ل 500. بون صراحه هذا تمرين زوين، يعني كيف ما شفتوا يعني خدمنا فيه لي زيليمون يعني الالكتريسيتي د باز بحال الميلمان، شنو اخر، ديفيزور طونسيون، لا لوادوم. شفنا يعني اهميه ديال لا رياكسيون نيجاتيف وشنو ملي كتكون شنو كيفاش كنديروا ديك في بلس تيغال في موان. يعني شفنا بزاف ديال الحوايج. المهم الى هنا كنا وصلنا لنهايه ديال الفيديو. اللي ما فهمش شي كيسيون من هاد لي كيسيون السته اللي كاينين في هاد التمرين يحاول يكتب لي في لي كومونتير وان شاء الله نحاول نجاوبو حتى يفهم. صافي، ميرسي بور فوتر اتونسيون، ونشوفكم ان شاء الله بفيديو اخر نحاول نحلوا شي تمرين من هذا الكونكور، ونحاول ان شاء الله يعني نقاد الماكسيموم بوسيبل. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.